الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الذين كلهم عدول في الدين. أما بعد، قال الله عز وجل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال نبينا ومهجة قلوبنا محمد العربي صلى الله عليه وسلم: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا. رواه إمام المحدثين أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري في صحيح البخاري. آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي، آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي، أرجو بهم أعطى غدا بيد اليمين صحيفتي. أساتذتي العظام وإخوتي الكرام، إن مما يزيدني فرحة وسرورا أن قمت أمام ساداتكم لإلقاء خطبة حول موضوع فضل حسين رضي الله عنه وأرضاه. أحبتي في الله، كان الحسين رضي الله عنه موضع ثقة وتقدير وحب وإجلال وتعظيم واحترام من الصحابة أجمعين، وأكثر الناس تقديرا له الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم. وبعد وفاة علي رضي الله عنه كان معاوية رضي الله عنه محبا له ومبجلا لشخصيته في غيبته وحضوره. نعم، هذا كان ثمرة تربية جده صلى الله عليه وسلم وأبويه الكريمين، وكذلك أثر أخذ العلم من كبار الصحابة. أجل، إنه كان صاحب لسان سؤول وقلب عقول، كما قال أبوه رضي الله عنه: إن ربي وهب لي قلبا عقولا ولسانا سؤولا. وكان رضي الله عنه يحذر الناس من ترك العلم بسبب الحياء، وكان يرى أن العالم لا يسمى عالما، وكان يرى أن العالم لا يسمى عالما إلا إذا كان عاملا بعلمه. وقد أخرج إمام الترمذي رحمه الله في كتابه الجامع الترمذي عن علي رضي الله عنه قال: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وقال في مقام آخر: الحسن أشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين الصدر إلى الرأس، والحسين أشبه برسول الله ما كان أسفل من ذلك. وقال ابن حجر العسقلاني رحمه الله في كتابه الإصابة في تمييز الصحابة عن أنس رضي الله عنه قال: كان الحسن والحسين أشبه برسول الله. أيضا قال عبد الواحد الشيباني المعروف بابن الأثير رحمه الله في كتابه وينقل كلام حسين رضي الله عنه في خطبته الذي ألقاه: نحن أهل بيت نبيكم الذي أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وأيضا قال الشيخ ابن الأثير الجزري رحمه الله في كتابه أسد الغابة في معرفة الصحابة ويخبر عن حجج حسين رضي الله عنه قال: حج الحسين 25 حجة ماشية. عباد الله، إن الحسين رضي الله تعالى عنه يتعبد ليلا ونهارا، ومارس مفهوم العبادة الشامل في حياته، وتميز بقيامه الليل، وأصبح من أهل التهجد الذين قال الله تعالى فيهم: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال تعالى فيهم: آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. رغم ذلك إنه سيد شباب أهل الجنة، لأجله قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى حسين، كما أخرجه ابن عساكر. ويقول صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أحبه فأحبه. نعم، فعند النزال تجده بطلا شامخا، وعند المقال تجده خطيبا بارعا، وعند المقال تجده خطيبا بارعا، وعند القضاء تجده قويا عدلا، وعند تجده في ذاكرا صائما، وفي ظلم الليل تجده قانتا عابدا. نعم يا سادتي، إن الحسين رضي الله عنه عرف ربه حق المعرفة، واقتدى بسنن نبيه المصطفى، وفاز فوزا عظيما. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أعمالنا على طريق سنة النبي الكريم، كما كان أعمال سيد حسين، فرضي الله عنه وأرضاه، وما علينا إلا البلاغ.